السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعي مجمع معامل ومعارض الشمري الاثاثي العراقي. موديل اليوم موديل السندانه بالشكل الثاني. اشتغلين هذا الموديل سابقا، كانت الاكتاف مالته تكون غير design، غير هذا ال design، لكن الاصباغ النجاره كلها تكون شكل واحد. هذا الموديل اختلف عن ذاك الموديل، سوينا لكم نقوش على الابواب، لكن هذا الموديل بجماليته بتصميمه اثبت جدارته بعدد المبيعات، بحيث الوجبة الاولى ما طولت يومين واشتغلنا الوجبة الثانية. حابين نقول للزبائن ان شاء الله بعد كم يوم تستلمون. اشتغلنا لكم هذا الشكل احلى من الشكل الاول، سوينا به تغيير وان شاء الله التغيير نحو الاجمل. مبدئيا سعر هذا الموديل 3,900,000 دينار. يمتاز هذا الموديل الهيكل الخارجي كله يكون خشب زان، نقصد بالهيكل الاكتاف كلها بصورة عامة من اعلى قمة الى اسفل قمة كلها تكون خشب زان، تاج الكنتور، تاج زاوية الملابس، الشربايه العالي والناصي وميز تواليت كله يكون خشب زان. الارجل الكفاسيج هاي كلها تكون خشب زان. الوجه يكون MDF 6 ملم، الداخل صاج طبيعي 4 ملم، قواعد بلوك، الظهر شرشوبه، الابواب الاطراف يكون مفصوله عن بعض، يكون ملحق. اما بالنسبة للابواب الاربعة كل بابتين مع بعض، تقطيعهم يكون داخلي مكثف، اضافه الى مجرات اسفل كل بابتين. الصبغه كلها تكون off white درجه اولى مثل ما واضح بالتصوير، اضافه الى تطعيم باللون الشمباني وتعتيق باللون الاسود، اضافه الى لمسات فنية باللون الفضي. الخانة الاولى اشتغلنا لكم اياها بهذا الشكل، تكون هنا يكون بورة علاقة، الظهر يكون شرشوبه شد براغل، الارضية تكون block board 18 ملم، الداخل صاج طبيعي 4 ملم مثل ما واضح بالتصوير، ثلاث حشوات ما عدا الاطراف، مجموع الحشوه اللي بالباب خمس حشوات، ملحق بالاعلى. اليدات الاقفال مال هذا الموديل كلها تكون درجه اولى، ملحق بالاعلى يكون بهذا الشكل. الخانة بالوسط اشتغلنا لكم اياها تكون ابواب عدد اثنين بهذا الشكل، رفوف عدد اثنين، خانات عدد ثلاثة، اضافة الى مجرات عدد اثنين اسفل الابواب. الخانة الما قبل الاخيرة اشتغلنا لكم اياها بهذا الشكل، كذلك رفوف عدد اثنين وخانات عدد ثلاثة تكون بهذا الشكل، اضافة الى مجرات عدد اثنين اسفل الابواب. والخانة الاخيرة اشتغلنا لكم اياها تكون ملحق مشابه من ناحية ال design للخانة الاولى، يكون هنا بورة علاقة اضافة الى ملحق بالاعلى. الزاوية مال الملابس ملحق بارتفاع الكنتور، العرض مالته يكون 120 125 سنتيم، العرض مالته يكون العمق مالته 60 سنتيم بعمق الكنتور. اشتغلنا لكم اياها بورة علاقة اضافه الى ملحق بالاعلى. نقدر بالنسبة للشربايه تكون كلها خشب زان، تاج عالي وناصي، كومديات عدد اثنين ايمن وايسر، كل كومدي يحتوي على ثلاث مجرات. بالنسبة للمجرات كلها تكون تحفير بالخشب، يعني هاي الاكتاف نقصد بها كلها تكون خشب زان، الكفاسيج الارجل كلها تكون خشب زان. بالنسبة للمجرات التحفير كلها بالخشب، مؤطره من الداخل والخارج بالخشب الزان. ميز التواليت اشتغلنا لكم اياه بهذا الشكل، العرض مالته يكون 180 سنتيم، مقطع بهذا الشكل، مجر بالاعلى اضافه الى باب بالاسفل، وابواب عدد اثنين بالوسط ومجر بالاسفل. اما بالجهة اليسرى يكون مجر وباب بالاسفل يكون بهذا الشكل. التاج مال ميز تواليت كله يكون خشب زان. كومدي الجزامه باب بالجهة اليمنى اضافه الى ابواب عدد اثنين بالجهة اليسرى ومجر بالاسفل. موديل سندانه يكون بهذا الشكل. بالنسبة للنواعم الغرفة كلها بصورة عامة كلها تكون لوكنز، كفاسيج كلها تكون خشب زان ضد الرطوبة. بالنسبة للصبغه مال هذا الموديل البويه المستخدمة كلها تكون درجه اولى. مستقبلا بعد سنتين ثلاثة عشرة اذا اللمعة مال هذا الموديل او كل الموديلات اللي تصدر من مجمع معامل ومعارض الشمري اللمعة او الصبغه تغير شكلها، تقدر تجيب polish مال سيارات ناعم وتقدر تنعم الغرفة كلها بصورة عامة، ترجع كانما استوك ماخذها من المجمع. موديل سندانه سعر هذا الموديل 3,900,000 دينار، شامل الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق. توصلك القطعة مثل الشرح واحلى من التصوير، وفي حال وجود اي اختلاف لكم حق الرفض. العنوان واسط العزيزيه الشارع العام مجاور محطة وقود الدرزي. اما الفرع الثاني كان في بغداد تقاطع النهروان مقابل مطعم السجاد. انه خدمة الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق. انتظرونا بالموديلات القادمة.